بعدما علمنا عدد لفات الرئيسي وعدد لفات كل رفعة في منظم الفولتية، والآن نريد أن نعرف قياس سلك الرئيسي وقياس سلك الرفعات، أمبير قاطع الدورة على الدخول، وكذلك أمبير الريلي الذي يجب أن يوضع لينظم عملية خروج الفولتيات. ولأن أمبيرية خروج المنظم 35 أمبير يكون الريليات أكبر من 35 أمبير. وكذلك من أمبيرية خروج المنظم والجدول الذي ظهر أمامكم يتبين لنا أن قياس سلك الرفعات قياس 10. والآن لكي نعرف أمبير قاطع الدورة على الدخول يجب أن نحسب أمبيرية دخول المنظم. فالمنظم يرفع من 130 أمبير وقدرة المنظم 7700 فولت أمبير، فأمبير الدخول يساوي 59.32 أمبير. منه يتبين لنا أن أمبير قاطع الدورة 59 أمبير. وتبقى لنا فقط فيما يخص الأمبيريات قياس السلك الرئيسي. لكي نعلم قياس السلك الرئيسي يجب أن نعرف أمبير الرئيسي. أعزائي، وأمبير الرئيسي يساوي أمبير الدخول ناقص أمبير الخروج، ويساوي 24.32 أمبير. ومن الجدول الذي ظهر أمامكم يتبين لنا أن قياس السلك الرئيسي قياس 12. أعزائي، بعد ما قمنا بحساب الأمبيريات وسمك السلك إلى آخره، بقي لدينا أمر مهم جدا وهو تغذية الكرت. 99% من الدروس التي أنشرها على اليوتيوب تتكلم عن هذا الكرت، كرت الجوكر، وأمر تغذيته في هذا المنظم أمر يحتاج إلى حسابات بسيطة، حيث إن هذا المنظم يستقبل فولتية 130 فولت، وقد ترتفع الفولتية الداخلة إلى هذا المنظم لتكون 400 فولت، ولذلك لا نريد هذا الكرت أن يتأثر بارتفاع أو هبوط الفولتية. فلذلك أعزائي أتكلم لكم في البداية عن الرافعات العادية. فالرافعة العادية وليس الرافعة خافضة الملفوفة بطريقة التابات لا يمكن تغذية هذا الكرت من ملف يلف على القلب الحديدي نفسه، لأن الريليات سوف تتحكم بدخول الفولتية، مما سوف يؤدي إلى انقطاع في الفيض المغناطيسي، ويؤدي ذلك إلى انقطاع في الفيض المغناطيسي الذي يلف حول القلب الحديدي. فتغذية هذا الكرت في رافعات الفولتية المصممة بطريقة التابات من محولة خارجية. أما في جميع المنظمات المصممة بطريقة الرفعات، سواء كانت رافع خافض أو فقط رافع، يمكن أن أقوم بلف ملف ثانوي آخر على نفس القلب الحديدي، حيث إن الريليات سوف تتحكم بالخروج ولن يكون هناك انقطاع في الفيض المغناطيسي. أعزائي، تنبيه مهم جدا جدا: لا تغذي هذا الكرت من أسلاك تخرج من ملفات الرفعات، حيث إنه عند اشتغال جهاز مثل السبلت ويحتاج إلى أمبير عالي لبدء الاشتغال سوف يؤدي إلى هبوط بالفولتية. هذا الهبوط ولو كان بسيطا سوف يؤدي إلى خلل في عمل هذا الكرت. فتغذية هذا الكرت أما من محولة خارجية كما ذكرنا سابقا، أو من ملفات ملفوفة على القلب الحديدي ومنفصلة. أعزائي، وهذا الكرت مصمم على أن يغذى ب 24 فولت AC، أي أنه لا يحتاج إلى قنطرة، ولكن لأسباب فنية من الخبرة وأسباب علمية من القوانين أبدأ بتصميمه على 18 فولت. واصبروا معي قليلا لكي تعلموا لماذا 18 فولت. أعزائي، لا نحتاج إلا إلى قانون واحد فقط أستخدمه مرتين بطريقتين. المرة الأولى أستخرج بها عدد لفات 18 فولت، والمرة الثانية أتأكد من أن عدد اللفات هذه سوف لا تعطيني فولتية أقل من 18 فولت ولا أكثر من 35 فولت.
واطمئنوا إن هذا الكرت يعمل على ال 35 فولت وكذلك يعمل على ال 18 فولت. أعزائي، هنا هذا هو الملف الرئيسي، ونعتبر أن هذا الملف هو ملف ثانوي. فالانتو عدد لفات الملف الثانوي، والأن1 عدد لفات الملف الرئيسي، والV2 هي الفولتية التي فرضناها 18 فولت للملف الثانوي، والV1 هي الفولتية الداخلة للملف الرئيسي، أقل فولتية داخلة وهي 130 فولت. وبعد ما قمنا بالحسابات 27 لفة. أعزائي، نمسح هذه ال 18 لأنها سوف تتغير مع تغير الفولتية. عدد اللفات ثابت، سوف نثبتها 27 لفة. الآن أعزائي أجرب ال 27 لفة في 130 فولت، وأجرب ال 27 لفة في 175 فولت، وأجرب ال 27 لفة في 230 فولت، وأرى ماذا سوف يخرج من فولتية من هذا الملف. أعزائي، هذا القانون نفس هذا القانون، تغيير بسيط. فالV2 هي الفولتية الخارجة من هذا الملف، والV1 هي الفولتية الداخلة للرئيسي، والN2 هي 27 ثابتة. عدد لفات الملف، ملف تغذية الكرت، والN1 هو عدد لفات الملف الرئيسي. فعند دخول ال 130 فولت تكون فولتية ملف تغذية الكرت 18 فولت، وعند دخول ال 175 فولت يكون فولتية ملف تغذية الكرت 24.35 24 فولت، وعند ارتفاع الفولتية إلى 220 فولت ففولتية ملف تغذية الكرت 30 فولت، وعند ارتفاعها إلى 230 فولت تكون 32 فولت. الآن أعزائي أرجو الانتباه إلى نقطة مهمة جدا. عندما تكون الفولتية 235 فولت فإن القلاب سوف يعمل لينقل تغذية المنظم الفاز من هنا إلى هنا، فتكون كل هذه الملفات هي رئيسي بالنسبة لملف تغذية الكرت، أي إن عدد اللفات ليست 194، عدد اللفات 329 لفة. ولنطبق هذا أعزائي، انظروا أعزائي، عندما ترتفع الفولتية إلى 235 أضع في المقام 329 وليس 194، فيكون ملف تغذية الكرت 19.28. وعندما ترتفع إلى 270 فولت يكون فولتية الخروج لملف التغذية 22 فولت. وأخيرا عندما تكون 400 فولت وهي أعلى فولتية تدخل إلى الرافعة يكون فولتية ملف تغذية الكرت 32 فولت. أعزائي، ولمن وصل إلى هذه الدقائق من وقت الفيديو لا تنسونا بصالح دعائكم. ألتقيكم بخير.